وسكينه. شحال من واحد فينا الصباح كي يخرج يخرج معاه ولاده؟ شحال؟ واش راكم راقدين؟ انا عندي ما كاش الرقاد، انا في داري، ولا غير تنوضوا بلا جدكم، راكم في داري وانا مسؤول عليكم عند ربي. كان يامر اهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. في داري ما تصلي ليش؟ كم؟ شوف مستلزمات الحياة كاع نجريو عليها، جري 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 جري، دير لهم دير لهم. شيخ، العمل عباده. يا ودي انا مسلمين، العمل عباده، والصلاة في وقتها واش نقولوا عليها؟ مصيبة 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 مصيبه. اذا لما تجي هذه الفتن، وهذا يندب علينا منا في الشاشة، وهذا يهضر علينا في هذه القناه، وهذا يذبح مني، وهذا يسب منا وكذا، الزم بيتك، امسك عليك لسانك، وما تعرفه خذه وما.